بريس 21 قناة إخبارية مستقلة متجددة على مدار الساعة. C'est grave. في الليل، في النهار، في ال salle de bain، في الكوزينة، في ال couloir، في السطح، في الحوش. ايه هي؟ قلت لها ما كرهتيش مني؟ قالت لي شوية. قلت شحال من عام وحنا مزوجين؟ قالت لي بهذا العام 25. قلت لها 125. Tellement j'étais 2 ans وليت خالي شبه لمرتي. دخل عندي، قلت له فاتحه، قال لي واش من امك؟ خرجت لبرا، صحابي شبهوا لمرتي، في القهوة معمرة بمراتي، مراتي باللحية، مراتي تأذن. Y a un problème. هضرت مع واحد صاحبي، قلت له y a un problème، قال لي، قلت له كاع الناس تشبه لمرتي، ما انت؟ قال لي حتى انا. قلت له انت ما مزوج؟ قال لي لا، مربي كلب. ترى تشوفني كلبه ولا حرام؟ والله اخوتي لا شوفوا carrément، شوفوا كاينه واحد اللقطة نقول لكم عليها كي نكمل spectacle. J'aimerais bien اللي عجبهم ال spectacle نتاعي 100% يمشيو يديروا واحد ال commentaire هائل هائل، ولا كاع ما يكتبش، دير غير قلب وها ها، هذا ما كان، ولا واحد l'emoji يضحك، ما تعيش راسك. واللي عجبهم 50% يبلعوا فمهم، واللي ما عجبهمش خلاص ال spectacle ما يديرولناش غير كيما ويل سميث. لا اله الا الله. انا كنت نشوف les Américains زعما فاهمين قاريين وناس posés، سي جاي يضحكوا طلع صفعوا، جاي يضحكك ضحكت صح، ما ضحكتش فيه تربح. قالوا لي ودي يضحك على مرته، قلت لهم non، il a pas droit، il a pas droit. من بعد شدت مرته، non non non، ويل سميث ما كانش كاسكيطه في الماريكان، ما كانش une perruque، foulard، جايب مرتك boule à zéro، انت معاقبة في العسكر، جات الخدمة هذه. و toute façon il a de l'argent، يديها للترك، 35 كورو الشعرة. عندي واحد صاحبي طلع خالته للترك، قلت له يا درا درتو؟ لا، قال لي زرعنا لها الشعر و ça va. قال لي راه تقعد دي. قلت له البكري. عندي واحد عاود، واحد السيد جا شعرو يخنز، قلعوا له غير منه. Ça veut dire كي تمشي للترك دي معاك الشعر، ربطات الشعر، ها هو الشعر تاع خالتي. C'est quoi ça؟ Quand j'avais l'âge de 10 ans، 10 سنين، ونخاف من با، نموت من با، وبا عيط لي، قال وبا كيعيط ما تقولوش واه وما يشوفكش، با يخصو l'image وال son بنتا، خصو يقول له هاني. قال لي قدر، وانا جيت نجري، قلت له هاني با هاني، عندي 10 سنين. قال لي اسمع، قلت له واه. قال لي تمشي la pharmacie. ربي ربي على la pharmacie. انا parce que نعرف بلي با ما يكتب ما يقرا، ça veut dire غادي يقول لي يخصني نحفظ. هضرت مع مخي، قلت له القراية اللي قريتها 10 سنين ما عندك ما دير بها، فاصيت فورماتا فورماتا وسجل واش يقول لك باك الا حاب تعيش normal، parce que والله الا تفوت. قلت له oui با، قلت له قول لي، وخايف انا هكا، قلت له قول لي، راني هضر مع مخي، c'est bon، مخي راه واجد. قال لي روح la pharmacie، قلت له زيد. قال لي وشري لي Célestène و Néocodion. ربي بالخوف. قال لي واش قلت لك؟ قلت له Célestène و Néocodion، قلتهم. قال لي شري ونديماري ديماري وريبيتي Célestène و Néocodion، Célestène و Néocodion. وخلطت غاية سيليستان مع نيوكوديون، خلطتهم غاية وماشي غير نخلط. حليت الباب تاع la pharmacie، ال pharmacien قال لي واش خاصك؟ قلت له سيلين ديون. باش يوصلكم جميع فيديوهات قناة بريس 21 تابوناو عندنا في la chaîne يوتيوب وفعلوا الجرس.